بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه المرة لدينا هذا التلفزيون يشتغل وإنما الصورة لا تظهر. قمنا بتركيب جهاز الاستقبال فيه ولكن لا تظهر فيه الصورة. سنحاول أن نتعرف على المشكل مع بعض ونقوم بإصلاحه إذا أمكن إن شاء الله. هذا التلفزيون إني 37 سنتيم كما هو ظاهر. نحاول أن نتعرف على السبب. هذا هو الجهاز بعد الفتح، والظاهر هو أن فيه كسر، كسر هنا. سنقوم بقلبه. هذا هو الجهاز بعد القلب، هذا هو الكسر. أظنه واضح. من هنا إلى هنا، وفيه قطعة هنا لا توجد، وفيه هنا قطعة قرب أيسي الصوت مكسورة. سنحاول هل يمكننا إصلاحه أم لا. سنحاول أن ندخل الصورة بطريقة أخرى إلى هذا التلفزيون من خلال هذه الكتابات. هذه فيديو إن، فيديو، هذه فيديو أوت، هذه فيديو. سنحاول أن ندخل الصورة من هنا إذا أمكن طبعا. لا إله إلا الله. إذن سنبحث عن مكان الصورة هنا ونأتي بها إلى هذا المكان مباشرة، ونرى إذا كان يمكننا أن يعطينا الصورة. بسم الله. سنقوم بلحامه هنا في هذه فيديو إن، مكتوب عليها فيديو إن. نجرب إذا صلح الأمر، لن نخسر أي شيء. وهذه سنقوم بتركيبها في مكان دخول الصورة في هذه الفيشة. سنبحث على المكان ونقوم بتركيب ذلك. انظروا، سنضع الخيط هنا ستظهر الصورة. انظروا، سنضع الخيط هنا ستظهر الصورة. ظهرت الصورة. نضع الخيط هنا تظهر الصورة. سنقوم بتركيبها هنا إذن، ونعيد. نضع الخيط هنا، ها هي نضعها، وضع فقط تظهر الصورة. سنقوم بوضعها وسترون الصورة مع بعض. الصورة ظهرت. ننزع تذهب الصورة، نضع تظهر الصورة. أظنه واضح. نحاول أن نجرب مكان آخر. إذا كان فيه مكان آخر، فيه مكان آخر أيضا. فيه هذا وهذا يعطوك الصورة أيضا. هذا يعطي الصورة وهذا يعطي الصورة أيضا. نجرب إذا كان فيه مكان آخر. لا يوجد مكان آخر. هذا تيار كهربائي.
سنقوم بلحامه هنا. إذا أمكن. أظن أننا قمنا بإلحامه. الحمد لله. السلام ورحمة الله. الصوت لا يوجد. نحاول أن نضع الصوت إذا أمكن. هذه قطعة الصوت المكسورة، أظنها واضح الكسر، ما شاء الله كسر كبير، وهذه كسر، لكننا سنحاول أن نقوم بتركيبه. نحاول تركيب قطعة اللوح هذه، لأن التيار غير واصل إلى العصي الصوت، لأن الصورة بدون صوت ليس لها أي معنى. سنقوم بتركيبها. سنبدأ نحاول هذه القطعة حتى نتذكرها أنها نازوعة. سنقوم بلحامها هنا. نبدأ. سنقوم بتركيب ما يخص فقط عصي الصوت، ضروري فقط.
سنقوم بتركيب الأرضي ماس الآي سي لأنها تفتقد إلى أرضي ولأن يشتغل. Cape Town, lots of sunshine here, and the temperatures staying really into the mid to low 20s over the next few days. Casablanca, the weather tending to change a little bit after a few showers coming on Saturday. Otherwise, it's a largely dry weather picture with temperatures staying into the high teens. Now across the Middle East, we've got dry weather across Jordan, into Syria, Saudi Arabia, Iraq, Kuwait as well, and even further southwards. Plenty of sunshine. Perhaps a little bit of haze first thing in the morning across Oman, but lifting quite quickly as the day goes by and the heat continues to rise. There's plenty of dry weather around now. And in Dubai, we're looking at some sunshine. If anything, it's going to get warmer here into the week, with highs peaking at 34 degrees. قمنا بأخذ الصورة من هذا المكان الذي مكتوب عليه فيديو إن. والآن سنقوم بقلب الجهاز. قلنا فيديو إن من الرجل الأولى للفيشة الصورة. And as climate change targets boost demand for renewable energy, there continues to be a push for a decarbonised future. Companies are finding smart ways to harness it. We actually have a problem with too much sustainable wind or solar energy. So the more we can store the energy when it's available, the better we can use our infrastructure. So, what are the innovative ways to store it for when it's needed? There's a real need to have storage facilities to address the balance between demand and generation. Consumers can now be seen as prosumers. They're in a situation where they can control their own energy. Meet the disruptors of energy at bbc.com/the disruptors. I've seen things you people wouldn't believe. All those moments, like tears in performance. هذا هو الجهاز. سنحاول إخفاض الصوت إذا أمكن. The future is coming. Watch Click to see it first on BBC World News. تم إخفاض الصوت. المهم بعد إخفاض الصوت وبهذا القدر ننتهي، ونسأل الله لنا ولكم التوفيق، ونتمنى أنكم استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.